وفي سكينة واطمئنان. لكن حين وقع الكفران لنعم المنان سلط علينا الذل والهوان. قال الله عز وجل: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. انظر إلى هذا المثل المضروب من الرب سبحانه وتعالى، أن الأمن والأمان إنما يتغير بسبب بعد الإنسان عن ملازمة دين الرحمن. فلنبدأ بأنفسنا قبل أن نتشكى من غيرنا. أين أنت أيها المسلم في صلاتك؟ وأين موقعك في زكاتك؟ وأين أنت من أركان الإسلام؟ وأين أنت من البر والإحسان؟ أم أنك تتعاطى الذنوب والإجرام والعصيان ثم تطلب من الله عز وجل الرحمة والسعة والإطمئنان؟ كلا، فإن الله عز وجل يعاقب الناس بسبب ذنوبهم ومعاصيهم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون، أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. عباد الله، ما زلنا إلى الآن في خير، وإن لم نتدارك أنفسنا بتوبة عاجلة يخشى علينا أن يصل الدولار إلى ما وصل إليه في لبنان، إذ أصبحت الدولار ب25,000 ليرة، وربما يصل هذا في اليمن لهذا الانهيار الذي نراه بين الساعة واليوم والشهر كأنما يتصبب من منحدر. عليكم عباد الله أن تراجعوا دينكم وأن تلتزموا سنة نبيكم صلى الله عليه وسلم، فإنكم إذا فعلتم ذلك فرج الله عنكم ما نزل بكم. ولو أن أهل الكتاب أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. هذا هو وعد الله. لو طبقنا الكتاب والسنة لأكلنا من فوقنا بالأمطار والبركات والهبات، ومن تحت أرجلنا وتكثر الأرزاق والخيرات، ويبارك الله عز وجل في القليل ويحفظ الكثير وينمي الضعيف. وانظروا عباد الله لهذا المثل الذي سأضربه لكم في آخر الزمان، حين ينزل عيسى عليه السلام ويقتل الدجال وتعلو راية الإسلام، ينزل الله عز وجل مطرا فينبت الثمر ويدر الضرع وينبت الزرع ويقع الخير العظيم، حتى أن الرمانة لتكفي 1000 آم من الناس، وحتى أن البقرة لتكفي القبيل من الناس من لبنها ودرها. بينما في حالة المعصية والبعد عن طاعة الله عز وجل يشتد الحال. والأمر الثاني، الدولة لها دور كبير فيما يلحق الإنسان من غلاء الأسعار وهبوط
الريال وارتفاع الدولار، وذلك بعدم استشعار المسؤولية التي حملهم الله إياها والمبادرة إلى علاج هذا الأمر الذي نزل بالأمة. فإن الله عز وجل قد أمنهم الناس وأمر بالقيام بشأنهم، ودعا رسول الله صلى الله عليه وسلم لمن اعتنى بهم، ودعا على من فرط فيهم، فقال صلى الله عليه وسلم: اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا فرفق بهم فارفق به، ومن ولي من أمر أمتي شيئا فشق عليهم فاشقق عليه. فندعو أولياء أمورنا هداهم الله وأصلحهم إلى مراجعة شأنهم بتوبة صادقة وبإصلاح ما بينهم وبين الله، ثم السعي في إصلاح شأن الأمة على وفق كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، والبعد عن المعاملات الربوية في البنوك وفي القروض وفي غير ذلك. فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما أحد أكثر من الربا إلا كان عاقبة أمره إلى قلة. وإذا استعانوا بالله عز وجل وصدقوا معه في إصلاح شأن رعيتهم أعانهم الله وأمدهم بتوفيقه وتسديده، فإن الأمر له أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. الأمر الثالث: التجار الذين ينبغي لهم أن يتقوا الله عز وجل في المضاربة بأقوات الناس وبمعايشهم، فما من نازلة تنزل إلا ويسارع التجار إلى رفع الأسعار، بينما لو حصل قوة في الاقتصاد لرأيتهم ملازمين لما كانوا عليه من الأسعار، لا يراعون حال الناس في حال ارتفاعه وفي حال هبوطه.